أنا الآن في تنزانيا في جبال نائية مع قبيلة اسمها المسايا، وقصتهم جدا غريبة. أمير ثقيل، من ذولا؟ ذولا قبيلة عايشين في شمال تنزانيا، منعزلين عن المجتمع. يعني احنا من اقرب قرية حوالي ساعة، دخلنا بالغابة بالبساتين. هذا ساعة احنا بسيارة وهم يمشون، ها، وهاي طريقة لبسهم. وقلت لي شنو من طقوسهم الغريبة؟ شو يسوون؟ عندهم اولا يعني يلبسون هاي التراتشي واذونهم يزرفوها ويصلعون شعرهم، بس الاشياء الغريبة عندهم انه ياكلون لحم البقر هو ني، ونفس الوقت يشربون دم البقر. يشربون دم البقر؟ فعلا عندهم طقوس عجيبة وغريبه، بس المهم حتى لغتهم قلت لي تختلف. غير لغه. هم قبائل يسموها المسايا، منتشرين في انحاء تنزانيا، بشمال تنزانيا. فالشيء العجيب عندهم دين خاص بهم، عندهم افكار بهم خاصه، عندهم طقوسهم الخاصه، عندهم توجهاتهم الخاصه، ما يؤمنون بالتعليم ولا عندهم دين خاص، منعزلين تماما تماما. فالحمد لله خلال هالسنين الماضية صار عمل.